Lesson number 12. Madda letters. Long vowels. If there's a fatha before alif sakin, it is called alif madda. For example, باء ألف فتحة باء، تاء ألف فتحة تاء، ثاء ألف فتحة ثاء. if there's a dhamma before vav sakin, it is called vav madda. For example, باء واو ضمة بو، تاء واو ضمة تو، ثاء واو ضمة ثو. if there's a kasra before ya sakin, it is called ya madda. For example, باء يا كسرة بي، تاء يا كسرة تي، ثاء يا كسرة ثي. note, madda letters have to be prolonged for the duration of one alif. باء ألف فتحة باء، باء واو ضمة بو، باء يا كسرة بي، تاء ألف فتحة تاء، تاء واو ضمة تو، تاء يا كسرة تي، ثاء ألف فتحة ثاء، ثاء واو ضمة ثو، ثاء يا كسرة ثي. جيم ألف فتحة جاء، جيم واو ضمة جو، جيم يا كسرة جي. حاء ألف فتحة حاء، حاء واو ضمة حو، حاء يا كسرة حي. خاء ألف فتحة خاء، خاء واو ضمة خو، خاء يا كسرة خي. دال ألف فتحة دال، دال واو ضمة دو، دال يا كسرة دي. ذال ألف فتحة ذا، ذال واو ضمة ذو، ذال يا كسرة ذي. راء ألف فتحة راء، راء واو ضمة رو، راء يا كسرة ري. زاء ألف فتحة زا، زا واو ضمة زو، زا يا كسرة زي. سين ألف فتحة سا، سين واو ضمة سو، سين يا كسرة سي. شين ألف فتحة شا، شين واو ضمة شو، شين يا كسرة شي. صاد ألف فتحة صا، صاد واو ضمة سو، صاد يا كسرة صي. ضاد ألف فتحة ضاء، ضاد واو ضمة ضو، ضاد يا كسرة ضي. طاء ألف فتحة طاء، طاء واو ضمة طو، طاء يا كسرة طي. ضاء ألف فتحة ضاء، ضاء واو ضمة ضو، ضاء يا كسرة ضي. عين ألف فتحة عاء، عين واو ضمة عو، عين يا كسرة عي. غين ألف فتحة غاء، غين واو ضمة غو، غين يا كسرة غي. فاء ألف فتحة فاء، فاء واو ضمة فو، فاء يا كسرة في. قاف ألف فتحة قاء، قاف واو ضمة قو، قاف يا كسرة قي. كاف ألف فتحة كاء، كاف واو ضمة كو، كاف يا كسرة كي. لام ألف فتحة لا، لام واو ضمة لو، لام يا كسرة لي. ميم ألف فتحة ما، ميم واو ضمة مو، ميم يا كسرة مي. نون ألف فتحة نا، نون واو ضمة نو، نون يا كسرة ني. واو ألف فتحة وا، واو واو ضمة وو، واو يا كسرة وي. ها ألف فتحة ها، ها واو ضمة هو، ها يا كسرة هي. همزة ألف فتحة آ، همزة واو ضمة هو، همزة يا كسرة إي. يا ألف فتحة يا، يا واو ضمة يو، يا كسرة يي. Exercise.
نون فتحانا با ألف فتحة با نبا تاتو فتحة نباتا با واو ضم بو راتو فتحة رن بورا ميم ضمام با يا كسر بي مبي نون تو ضم نن مبين تا ألف فتحة تا را كسراري تاري كاف تو ضم كن تارك قاف فتحة قا تا واو ضمتو قطو راتو فتحة رن قطورا فا فتحة فا تا يا كسرتي فتي لام تو فتحة لن فتيلا ثاء ألف فتحة ثاء با كسرة بي ثابي تاتو ضمات ثابت ميم فتحة ما ثا واو ضم ثو مثو با فتحة با مثوبة تاتو فتحة مثوبة همزة فتحة أ ثا يا كسرة ثي أثي ميم تو كسرة من أثيم عين ضم عو جيم ألف فتحة جاء عجا باتو ضم بن عجاب ميم خا فتحة مخ ضاد واو ضم ضو مخضو دالتو كسرة دن مخضود ها فتحة ها ضاد يا كسرة ضي هضي ميم تو ضم من هضيم خا كسرة خي طاء ألف فتحة طاء خطا باتو فتحة بن خطابا فا ضم فو طا واو ضم طو فطو راتو كسرة رن فطور لام فتحة لا طا يا كسرة طي لطي فاتو ضم فن لطيف سين فتحة سا عين يا كسرة عي سعي دالتو ضم دن سعيد غين ألف فتحة غا سين كسرة سي غاسي قاف تو ضم قن غاسق لام ضم لو غين واو ضم غو لغو باتو كسرة بن لغوب تا فتحة غين يا كسرة غي تغي ضاد ضم ضو تغيض فا ألف فتحة فا را كسرة ري فاري ضاد تو ضم ضن فارض شين ضم شو ها واو ضمه شهو دال تو ضم دن شهود شين فتحة شا ها يا كسرة هي شهي دال تو ضم دن شهيد را فتحة را همزة واو ضمه رأو فاتو ضم فن رؤوف با فتحة با همزة يا كسرة إي بئي سين تو كسرة سن بئيس يا ألف فتحة يا با كسرة بي يا بي سين تو كسرة سن يابس عين ضم عو يا واو ضم يو عيو نون تو كسرة نن عيون عين لام كسرة عل لام يا كسرة لي علي يا كسرة يي علي نون فتحنا عليين همزة واو ضم أو تا يا كسرة تي أوتي نون ألف فتحنا أوتينا نون واو ضم نو حا يا كسرة حي نوحي ها ألف فتحها نوحيها
همزة واو ضمة أو، ذال يا كسرة ذي، أوذي، نون ألف فتحة نا، أوذينا،